Métis Camille Moret, dit 30 ans, je me suis fait agresser. Je me suis fait agresser sur Casa par un groupe de personnes, une fille et un frère. J'ai mal partout, j'ai mal au torse, au dos, au nez, partout, à la mâchoire, fracture de la mâchoire. وانا جوج بجوج ياخدوا لي الحق. جي بيردو ان بيي ميز ايتود تو تو جو دوي بارتير اوجوردي وما مشيتش. وانا دابا كنتوحل هنا مي سي با غراف. انا عزيز على المغرب. كنت غادي للتعب. خرج من ما كنت عندي كوافور. خرجت غادي للدار وتلاقيت مع بنت ولد ساكن مرسيدس وفي الفو روج. انا بغيت بلوكا وقال توت لو توت لا روت جي كلاكسوني كوم سا جو بو باسي. ما بغاش خلو ندوز. دس انا كون دس انا اون دي فواتور البيضاء اللي في ساكا فيها البنت تبعتني زادت قدامي وبدات كدير لي موفمون زيكزاك وبديت جي بيردو لو موفمون ديال لا فواتور. À un moment, je me suis dit que je retourner à droite et j'ai dit que bloqué. Quand bloqué, ça fait. Je me suis dit que je vais te faire. Qu'est-ce que je vais te faire? Je vais te faire. Je vais te faire. Je vais te faire. Je vais te faire. C'est tout. Après, il y avait quelqu'un qui m'a sauvé au Hrabs. Quand je suis arrivé chez mes parents, chez ma grand-mère, j'ai dit que je vais te faire avec. Je sais pas, vous êtes ton mobilette. Tu peux donner mon lore ou je donne au truc qui se profite dans moi. Très moi, Domo. Je suis 16 ou 16 personnes à peu près, maximum. Je donne au tableau une flamme à mâchoire. D'abonner une personne flamme à mâchoire, je pense qu'ils sont prêts. D'abonner dans la mâchoire, d'abonner partout. J'ai mal partout. J'ai pas su me réveiller. Je reste. Ça commence à 19h. Je me suis réveillé à 22h. Je me suis retrouvé à la clinique ici. Salam alaikum, khouya, ana mkhan diel l'ibn qui tra li had le mouchkil. Had le mouchkil, khouya, hna f wahed sa3a qbel le maghrib, kentfajou b wahed 4 siyarat w ma3a wahed dria. Kol siyara kethmel chi 4 drari, yani mou3adel chi 16 wahed, wahed jouj diel li T-Max. جوج ديال تي ماكس ماطر حتى هما. اللحظه اللي الاخت ديالي غوتات حنا كنشوفوا السيد اللي هزوا خبطوا بحركه رياضيه. السيد كيدير شي سبور وولاد بالفرار كلهم هربوا في ديك اللحظه اللي حنا حاولنا نصوروه. عيطنا لومبيلونس جابتو للكلينيك. فاذا بنا انا كنجي اليوم كنجي نشوفوه. كنلقاو السيد عنده فراكتيو في لوموبلاك غوش وعنده وزعزع ليه الفك ديالو كله تحرك وعنده ضربه في الراس. يعني درنا لي ان سكانير جينيرال لقينا فيه هادشي. انا تخليت مده العجز ها هي 45 يوم. خويا حنا بغينا العداله تاخذ الحق ديالها. بغينا نعرفوا 16 واحد شكون هما واش كيدوروا في الدار البيضاء. لا حنين لا رحيم لا واش هادو هما اللي كيحكموا ما فهمناش. حنا بغينا العداله وحنا عندنا واثقين من العداله ديالنا. لا عاد واثقين من العداله كل شيء ان شاء الله. هادشي اللي بغينا الله ينجي تاويل بخير الام ديالو. انا الام ديالو. انا فيما كنجي المغرب كنمشي فرحانه ولادي فرحانين وعجبهم الحال وكنفرحان نحببهم في المغرب وتيبغيو المغرب وتيحبقوا على بلادهم. ولكن هذا الشيء اللي طرى البارح حنا بدنا في رعب. من الدراري من الدريات من كلنا يعني من الزوجه ديالي من ولادي الدراري الصغار بدنا مخلوعين من هاد 16 دري. شكون هي؟ وين نعرفوا الدراري شكون؟ سيكتور اخويا تقاطع ديال شارع ولاد حدو مع الصفقه 30 ديال الكريمات. هاد الشيء فين كان اخويا الاشكال؟ انا كنقول لك جاو حتى للدار حدا الباب ديال دارنا. عندنا صور موثقه، عندنا فيديوهات، عندنا الفيديو ديال لحظه الهروب ديال الدري، عندنا كل شيء، كل شيء عندنا مسجل في التليفون وكل شيء عندنا. انا كنطالب غير بحق ولدي. كنطالب غير بالعداله تاخذ الحق ديالها. تاخذ الاجره ديالها، انا بغيت حتى حاجه. ما يساومنا حتى شي واحد بالديه ديالو، حنا ما كنتخلصوش بالديه ديالو. حتى شي حاجه، بغيت غير كيما تعذب ولدي حتى هذاك الولد ياخذ حقه، صافي. ما كنطالب حتى شي حاجه.
وشكرا اخويا. وشكرا على الاذاعه ديال شوف تي في، راه تيوقفوا مع الناس وكنشوفوا مش الاذاعه المظلوم معروفه من بكري، حنا ما عندناش حتى في الخارج ما عندنا، علاش حيطنا عليهم؟ حيت خصنا ناخذوا حقنا، ما يمكنش خصنا صوتنا يتسمع عند السلطات الكبيره، لان هادشي الصغار راه دورونا ما عرفناش شنو كاين، ما عرفتش شنو طاري، بغيت نعرف شنو طاري لولدي.